هاي واش جماعة، معكم لامين، ça va؟ لحد الساعة مازال ما خرج ال verdict تاع la FIFA على الماتش تاع الجزائر والكاميرون، وش راح يديسيديو مازال ما باناش، malgré راهي ل 11:30 تاع الليل تاع 21 افريل، وين قالوا لنا بلي راح يديروا réunion اليوم ويديسيديو اليوم. يتسمى oui مانيش غلط، راهي 11:30 تاع الليل 21 افريل الخميس، سنة حتى الغدوه ولا كيفاش؟ شفت بلي ال terme هذايا راهو كدار tendance اليوم، Algérie Cameroun match FIFA et cetera، هاد الكلمات، و bien sûr يديروا tendance parce que قالوا le 21 ورانا le 21 exactement. وانا راني نستنى، يعني كاع رانا نستناو في ال verdict واش يقول. انا قبل ما يخرج résultat، يعني شي résultat، la décision تاع la FIFA، حبيت شغل نقمر عليه، ماشي نقمر عليها، نسيي ندوفيني واش راح يقول. انا ما شكيتش راح يعاودوا الماتش وما شكيتش راح يسونكسيونيو الكاميرون، تسمى ما شكيتش الجزائر راح تطلع القطر. اذا طلعت راح نكون غلط مالاتيك، وانا ماذا بيا نكون غلط في هذه الحالة. يتسمى تانيك نستنى حتى يخرجوا résultat ونكمل la vidéo هذه، تسمى راح تشوفوها le 22 نتوما le 22، ومور ما يخرج le verdict، que ce soit جزنا ما جزناش، نزيد نمد رايي في كاع هاد الحكاية هذه اللي صرات للوجه قصامه للوجه، و même temps بعد نزيدو نقصرو تاني على la chaîne YouTube هذه. نسحقكم تمدوا شوية ارائكم الشخصية، شوية les idées، شوية افكار. تلاقاو كي تخرج la décision. OK، هذا وين قريت هنا بلي ال verdict مازال باش يخرج حتى مور 15 jours. شغل la FIFA هكذايا جاتهم ايا شوفوا le 21 افريل، le 21 افريل راح نديرو réunion ونمد لكم la réponse. le 21 افريل جا، la FIFA be like قال لك حاجة dans 15 jours نقول لك واش ديسيديت. هي en même temps مليحة وماشي مليحة لينا، على بالك شغل هي ماشي مليحة لينا parce que زيد stress، زيد تقعد تسنى، زيد دا. En même temps مليحة parce que علاش راح يزيدو يستناو 15 jours، تسمى فيها خير ولا لا؟ لا، على كل حال نشوف بزاف les journalistes راهم يهضروا، اذا كاين واحد فيهم كان يجبد في واحد العفايس ويقول باللي sûr، قال لك ولات القضية ماشي دوكا زعما اقصاء جزائر او لا، دوكا ولات القضية لازم الكاميرون يعاودوا لنا الماتش. قال دوكا الكاميرون هما اللي راهم يجروا باش يسيو يعاودوا الماتش مع الجزائر، parce que علاش كان ما يعاودوهش اقصاء الكاميرون، على خاطر وراو لهم les preuves باللي الجزائر حقروها et cetera وصارت فيها رشوة. انا والله ما على بالي، parce que هذه عفسه هضرتها واحد journaliste نسيت اسمه، على كل حال شفت quelques vidéos هكذايا. المهم العفسة ce qui est sûr، العفسة اللي راهي sûre كاع dans 15 jours باش يمدونا la réponse على حساب la FIFA، ومادام حبوا يستناو 15 jours شريكي با فيها خير، فيها خير. خلونا دوكا من الجزائر والكاميرون و coupe du monde فيها خير الى اخره. القناة هذه la chaîne تاعي والله تلفت لي هاد الايامات، تلفت لي كيفاش نفيلمي، l'angle نفيلمي بها. راني بدلت اليوم، راني واقف بلاصة واحدة اخرى، يعني ماشي كيما les angles اللي نخدم بهم، باش ولا نقعد في الكرسي ولا نوض ولا نلعب games ولا لا لا، ولا ندير les vidéos اللي ندير فيهم ولا لا لا. صراحة كاين بزاف les vidéos اللي ندير فيهم انا شخصيا انا ما يعجبونيش، بصح يعجبون الناس عليها راني نديرهم. شغل ماشي نديرهم انتيك، ماشي parce que كان عفسه ما تعجبنيش 100% ما نديرهاش، بصح يعجبوني شوية ماشي حاجة. les vidéos اللي نستمتع بهم vraiment على بالي لو كان نخدمهم واحد ما يشوفهم، راك شايف، ولا يطولوا باش نخدمهم. par exemple court métrage راني نوجد في فيلم قصير، راني في مرحلة الكتابة، ان شاء الله من رمضان نبدا مرحلة ال tournage، ومن بعد ما باليش انا maximum 4 شهور ان شاء الله يكون خرج court métrage شباب. بصح ça prend du temps، لو كان زعما دوك فلاش نقلبها غير les courts métrages ونولي نحط فيديو في 4 شهور في 5 شهور، ومانيش حاب ندير هكذاك. انا انسان actif، القناة هذه لازم نحط فيها au moins زوج ثلاثة les vidéos في السمانه. وشنو I need your help، واش من ال content اللي يخرج عليا، واش راك حابني نشوف؟ ولا série Ukraine جولوز est-ce que نخليها ولا est-ce que نزيدو فيها حلقة ونديروها حلقة الاخيرة ونقولوا لها السلام عليكم؟ تسمى تماك I ask you. يا هذا ما كان، نفتحوا discussion تحت في les commentaires باحترام s'il vous plaît، عطوني type تاع ال content اللي يخرج عليا ويكون عفسه سهلة، شايفني نقدر نخرجها 3 خطرات في السمانه. وحقا est-ce que في رايكم فكرة شابه لو كان la chaîne نقلبها شغل style واحد، داك شايف، parce que دوكا راهيك varié les vidéos اللي نديرهم في la chaîne هادية، ما تقدرش كاع تعرف اما نوع تاع les vidéos يخرجوا، خطره sérieux، خطره ضحك، خطره عفسه صعيبة، خطره عفسه سهلة. واش رايكم نحكم deux types de vidéos maximum، deux زوج انواع تاع les vidéos، زعما كوميدي حكايات ولا كاش عفسه هكذاك، exemple بركة ماشي عفسه هكذاك، زوج انواع تاع les vidéos نولي نديرهم غير هما pendant quelques mois هكذاك ونشوف qu'est-ce que ça donne. واش رايكم؟ So tell me in the comments, let's talk and yeah. هذا ما كان، شو subscribe، وهذه هي، هذه هي ما subscribe. و follow me انستغرام وتيك توك، تيك توك surtout، تيك توك راني طاغي تماك، انا راح نطلع. C'est the goal is نلحق 100,000 abonnés قبل ما يخلص رمضان. مش كنتش راح نلحقها، بصح نقدر نلحقها quand même. So yeah، انا نروح نحوس على بكاري قاسامة. السلام عليكم.